اهلا وسهلا بكم في قناتي هنور ارت. النهارده هنكمل الجزء الثالث والاخير من عمل الشنطه. الخطوه اللي بعد كده، الخطوه الاخيره، هي خطوه ربط جوانب الشنطه. بجيب طرف الخيط اللي هستعمله هيكون تقريبا متر الا ربع، وهدخله في اول مربع موجود في الزاويه. من اول هنا بسحب الخيط وبثبت طرف الخيط بايدي من الناحيه التانية، وبدخله في المربع المقابل ليه في الجنب التاني من هنا، وبسحب الخيط. طرف الخيط هيدخل ما بين غرز الربط. بكمل الربط بنفس الطريقة لغاية لما بوصل للمنحنى. بخلي بالي ان المنحنيات فيها مربعات كبيرة، فبتعامل مع المربع الواحد ان هو مربعين اتنين، وبدخل فيه الخيط مرتين. ده في الجزء الخاص بالمنحنى. اما الجزء الخاص بجنب الشنطة اللي موجود فيه الجنش، ده فيه مربعات عادية وصغيرة. هكمل الربط لغاية قبل الجنش، علشان في خطوة مهمة محتاجة اعملها قبل ما اكمل الربط لغاية النهاية. دلوقتي انا بربط الجزء الخاص بالقلاب. طيب، وقفت عند الجنش وربطت من الناحية التانية، ودخلت الخيط في اول مربع موجود في الزاوية البلاستيك. خلي بالي قوي هنا ان الخيط ما يضغطش على البلاستيك وما يقطعش البلاستيك، ويكون طرف الخيط رفيع جدا، لان بيكون في داخل اصلا الخيط قبل كده. فبلف الخيط على اطراف البلاستيك، او بعمل غرز على اطراف البلاستيك في الجزء اللي موجود في الجنب لغاية لما اوصل لاخر مربع. بعد كده بعمل نفس الغرز على الجوانب في الفراغات البلاستيك الموجودة فوق الجانش. دي كده اخر غرزة بغطي بيها الجوانب من فوق، وابدأ ان انا اقص طرف الخيط علشان هيدخل ما بين غرز الربط. يبقى طرف الخيط دوت بعد ما بقصه بلسعه بالنار، وبخليه يدخل هنا ما بين غرز الربط، وبكمل الربط. هي دي الخطوة اللي انا كنت محتاجة ان انا اعملها، وده السبب اللي خلاني اوقف الربط
عندي الجزء اللي هو تحت الجنش على طول، علشان ادخل فيه طرف الخيط من الناحية التانية، وبعد كده اكمل الغرز. طرف الخيط كان طالع بره، فبجيب ابرة تنظيف وبدخله لجوه. هنا في خيط نسل معايا وانا بدخل فيه الخيط، فبلسعه بالنار عشان يرجع مرة تانية. فوصلت كده لاخر غرزة، ابدأ اعمل غرز على اطراف البلاستيك. بعد ما خلصت بقص اطراف الخيط، وبقص جزء صغير من الخيط اللي انا خيطت بيه البطانة، لان انا اصلا ما كنتش هنا مكملة الخياطة. وهدخل اطراف الخيط تحت البطانة وهلزقها، وبعدين ارجع اكمل تاني خياطة البطانة.
فاضل خطوة تركيب القفل هدخله في النص بالظبط. علشان اعرف المكان في النص فين، لان انا هنا عندي المربعات فيها صف زيادة اللي هو باللون الذهبي، فهجيب المتر واقيس واشوف نص المسافة فين بالظبط، وابدأ ان انا احدد لها مكان. لان النص اللي انا عملته باللون الاسود ده ما كانش نص مظبوط، كان اتحرك شوية، فهنا في القفل لازم يكون في النص بالظبط، مفيش اي تغيير علشان الشنطة تقفل بشكل صحيح. هجيب 3 مسامير وهركب كل مسمار في القفل، وبدخل البطانة تحت القفل. ده بيكون شكل المسامير بعد ما اتربطت. بجيب الجزء التاني من القفل واحدد مكان ليه في نص الشنطة، وبجرب الاول ازاي اقفل الشنطة علشان اشوف مكانه في النص بالظبط ويقفل بشكل مظبوط. بتأكد من قفل الشنطة بطريقة صحيحة. بعد كده باجي اثبت الجزء التاني من القفل واتني الاطراف المعدن من جوه تحت البطانة. كده الخطوات كلها انتهت، فاضل بس ان انا اركب السلسلة المعدن في الشنطة، واركبها كمان من الناحية التانية، وده هيكون شكل الشنطة في النهاية. هي اختلفت عن الشنطة اللي انا عملتها قبل كده من سنتين، الاختلاف بس في الصف الزيادة وفي قاعدة الشنطة. انا بفضل ان الغرز تكون في قاعدة الشنطة مختلفة عن باقي الشنطة، ويكون ليها ترتيب مختلف. ده بيسهل عمل الشنطة وبتاخد وقت أقل في عمل الغرز. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عندكم أي طلب أو سؤال اكتبهولي في التعليقات أو ابعتولي على الانستجرام أسئلتكم وأي صورة لشغل عملتوه أو موديل نفذتوه. بكون سعيدة جدا بآرائكم وتعليقاتكم. شكرا جدا على المشاهدة، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.